السلام عليكم يا أهل المنطقة، يا ناس بير هني، يا أهل المنطقة، يا ناس بير هني. شوفوا واش راه صاير فيا. الواد هزني كي أنا كي رزقي. ذيك نهار داني هذه المرة الثالثة في ظرف 15 يوم. هذه المرة الثالثة، هذه قلة تاع صفصفة راحت كاملة. هاوليك الدار والله ما قدرت نخرج، ملعقون باش نسلكها والله ما قدرت. هاي ليك شوف، جيت الدار وجيت البلدية تاع بير هني وهدرت مع الشاف دايرة، ورحت للوالي تاع بوسعاده وقال لي نعاونك بجرافه، وقال لي راني كلمت شاف دايرة وجيتو قال لي ما عديش باه نعاونك. قلت له même pas الوقفة ما جاوش وقفوا، ما قالوا ليش عظم الله اجرك، والله ما جاو شافوا كاع يتيم. شوفوا يا خاوتي، شوفوا يا اهل المنطقة، شوفوا ها عيات الحماية المدنية دركا قالوا لي ما عندي ما ندير لك، راني محاصر في الدار كي انا كي ولادي. شوف الشجرة كيف يكسر فيها الواد، كسر منها قلة تاع 400 مليون. هنايا كان ثوم قلعته والله يا الخدامة ما سلكوا، والله ما سلكوا، كانت لهنا خدامه والله ما سلكوا. هاكم تشوفوا كيفاش راه داها الواد. هاي ليك شوفوا الواد منا، شوفوا هام تيوات نحم الواد. هذه الرش اللي هنا نحو، هذه المرة الثانية، المرة الثالثة، هذه المرة الثالثة. وجيتكم ما حبيتش ذيك النهار ندير هكذا live وما حبيتش نهضر، وقلت لكم راكم تعاونوني، بصح لا لحق الموس للرقبه هذه الخطرة. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يا ال admin تاع ال page تاع بير هني، partagez لي الفيديو الله يحفظكم. يا ناس بوسعاده، يا ناس بير هني، الله يحفظكم. شوفوا واش راه صاير، شوفوا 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 واش راه صاير، شوفوا. حسبي الله ونعم الوكيل. هاي الشجرة نشوف فيها راه تكسر قدامي. هاي ليك، هاي ليك، هاي كسرها، هاي كسرها، هاي قال لك كانت محطوطة لهنا والله غير والله ما سلكوا الخدامة، والله ما سلكوا، مازال كاع ما سلكوش. هاي هذه كانت صفصفه راحت كاع خلاص، كملها الواد. هاي ليك ال forage هذا، هاوليك forage ديك النهار دخلوا الماء، هاني درتو هكذا بالرمل، ان شاء الله يسلك. انا عوضي على ربي، بصح يا ودي لي حق الموس للرقبه. الله الله شوفوا فينا، الله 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 الله. ديك نهار ليكيديتونا بهضره وزوج انا نجيكم، انا نشكلوا لجنة، انا ما على باليش وشني. مام يا خا يا ارواح قول لي يا كلب يا سيدي، ليكيديني قابل عقل، ليكيديني بالعقل، ليكيديني ما تعرفش تحشي ليا، نعلمك كيف تحشي ليا يا سيدي. قول لي وارواح ليا وكذا ومنا وبالعقل. انت يا الوقفة ما حبيتش تجي يا شاف دايرة، الوقفة ما حبيتش تجي توقف. هاني عارف روحي راني مضرور، راني مهلوك يا ناس، راني مهلوك، راني مهلوك ناس، راني مهلوك. حسبي الله ونعم الوكيل. والله يا ولادي راهم راقدين، والله ما نوضتهم. عيطنا الحماية المدنية قال لك ما عندي ما ندير لك، ما عندناش coptère، نجيك بال coptère زعما نهز ولادي، خفت لا يدخل لي للدار. ها déjà راح يدخل للدار، ها الدار راح يدخل. طوفان، هذا طوفان. هدرت مع الشاف دايرة قلت له راهم جماعة الفوق راهم مسوا الواد، دورونا زوج ويدان، هذا واد معيزه واد ولتام. قال لك ما عندي ما ندير لك، ما عندي ما ندير لك. علاه مانيش عارف، والله ما بيني وبينهم حاجة، والله ما بيني وبينهم حتى حاجة. هاي ملعقون، هاي من صباح هي تعوق، ها والله ما قدرت نسلكها، والله ما قدرت، والله ما قدرت نسلكها، والله نسلك ولادي. هاي الشجرة شاريها بالقله، احسن نوعية تاع مشماش. سقسو برك، سقسو شيوان تاع بير هني تاع الخبانه، قدان واحد كان ياكل في الخبز منه، قدان واحد والله قافيته 30 40 خدام. فاتح. فاتحين بيبان من هذه الارض. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يا ودي راني متضرر، يا ودي راني مهلوك، هذه المرة الثالثة نتي لك. يا ودي شوفوا فينا، شوفوا فينا، شوفوا فينا، شوفوا زينة. الله الله، شوفوا فينا. ذيك النهار ما حبينا نصوروا، ما حبينا نديروا فيديوهات، ما حبينا، جيناكم بالعقل، جيناكم بالتي هي احسن. بصح لا لا، رانا مضرورين، رانا مهلوكين، رانا مهلوكين. هذه الخطرة راه الموس في حق للرقبه. شوف تيوات كرا يدي فيهم الماء، شوف هاوليك forage، ها شوف شوف طوفان يا راجل. وين تخرج؟ وين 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 تخرج؟ والله نيديك الماء، والله نيديك الماء. هذه صبصه لسه محشوشه، هاي لسه حشيناها، هاي وراها، هاي الواحد بطال يسترزق منها، ما عندي حتى métier واحد اخر. انا يا فلاح، انا نسترزقوا منها انا يا خويا، انا وخاوتي. هاك تشوف والله يا القلاقه البارح اكلت هنا، البارح برك هاي ثوم باش نهزوه باش نمنعوه. هاك تشوف، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. الواحد ايش يقول؟ اللهم اجرنا في مصيبتنا وعوضنا عوضنا ربي خير منها. بالصح الحقره لا لا، الحقره لا لا، الحقره لا لا، ما تحقرنيش، ما تحقرنيش. انا انسان منتج وفلاح ونساهم في هذه البلاد. وسقسوا سقسوا برك، سقسوا الناس هنا، سقسوا اهل المنطقة، وسقسوا بير هني خاصة وبلديه الخبانه عامة. سقسوهم قدان واحد كان ياكل في الخبز منا، قدان واحد كان يسترزق منا. سقسوهم برك. بصح لا لا، باش نجيك تليكيديني بزوج كلمات، روح هاني راح نشكل لجنة وما على باليش، وهم قدوة يجوك وقير قدوة يجوك. طلعت للوالي تاع بوسعاده، وريت له الفيديوهات، وريت له الفوطوات حق راه مش هذه المرة الاولى، هذه المرة الثالثة في ظرف 15 يوم. وريت له الفيديوهات، وريت له كلش. قال لك يا ودي روح هاني نكلم شاف دايرة تاع بير هني نعاونك بجرافه. لو كان جاتني جرافه على الاقل شوية ما يعودش الضرر كيما هاك. راني خاسر كيما نقولوا، كيما نقول مثلا، راني خاسر دم فؤادي يا ناس، راني متضرر، راني متضرر، وهذا مصدر رزقي الوحيد. ما عديش. ها forage راح يهزوا الماء، ها ربي ان شاء الله يسلكوا برك. ها شوف والله ما قدرت نخرج، والله اولادي راهم راقدين والله. ها هاي ليك، هاي ليك، هاي ليك. ربي يخلف علينا ان شاء الله. امين امين امين، ربي يخلف علينا. يا خاوتي بارطاجونا ال live maximum، بارطاجونا ال live، partage partage. يلحق نحوس، يلحق للوالي تاع مسيله، للسلطات المحلية والمعنيه وكامل اللي يقدر. السلطات تعاونونا هذه الخطرة، هذه الخطرة لا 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 لا. لو كان والله يا لو كان جيت توقف لهنا والله ما تقدر توقف، يديك الماء يديك. انا نقول لك حماية مدنية قالوا لي والله ما نقدروا نجوك، والله ما نقدروا نجوك. بوي راه متحير يعيط يتكلم بالتليفون. هذه راني في منطقة معذر الدفله، راني في منطقة معذر الدفله كيما الجامع، هاو جامع، هاو لك جامع، ها راني في منطقة معذر الدفله. ربي يعوض علينا. ها جيراني منا ومنا لاباس، لاباس منا ومنا. كاين اني جاري هذا مخلوقه والله دايم ربي، وانا كيف كيف، وانا كيف كيف. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. اني نخزر في رزقي يروح قدامي، بصح معليش ربي يعوضنا برك. بصح الحقره لا لا، ما تحقرنيش، ما تحقرنيش. راني فلاح وراني منتج وراني سقسوا برك. ام ناس يعرفوني، ام يعرفوني، ام كاينين اللي راهم هنا درك كاينين هنا في ال live، كاين ناس راهم يعرفوني وعارفين اخلاقي وعارفين كلش واش كانوا ياكلوا منا في خبزه. يا ودي اكثر من 30 سنة. ولا 40 سنة هما يخدموا هنايا ياكلوا في الخبز. هاي ليك شوف الواد زايد قيقوه، ها زايد قيقوه، هاني نشوف فيها رايحة قدامي ما قدرت ندير والو. يديا تربطوا، يديا تربطوا، عندي forage راه وراه الهيل تحت، والله ما على بالي كيفاش راه صرالو. هذا ذيك نهار جبت الماشينه، جاني محسن وليد خالتي عاوني، دار لي شوية رمل عليها. هذه العين والله قد déjà راها en panne، ها déjà دخلوا هذه المرة الثانية، ها المرة الثانية، ها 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 الله يحفظك سمير، ربي يخلف علينا وعليك خوي. بصح يا سمير اللي حق الموس لا يضم، سمير راك فلاح وراك تعرف، وانت يا ثاني راك قدام مرة تضرر، الله يحفظك. ها هاي ليك شوفوا يا ناس، ها ال forage، ها ليك، ها كنت ناوي نبني ونخدم وندير كونغار حسبي الله ونعم الوكيل. هاي الكلبة اللي هنا والله ما قدرت نسلكها سمير، هاي هاي والله ما قدرت نسلكها. هاي هاي هنا تحت الشجرة هذه، ها سلك روحي والله نسلك الملعقون، والله ما قدرت نهبط ليها. ها ها الواحد وش يقول؟ قدر الله ما شاء فعل. بصح شوية معليش، قدر الله ما شاء فعل. راها مشقة هذه المرة، راها آلاف المرات يهزنا الواد. يا ناس يا ناس شوفوا فينا، روحوا دوروه من فوق. الناس منا الفوق ربي يهديها، الفوق كاع يتين زوج ويدان كانوا خاطينا كاع جابوهم منا لهنا. كانت شوية يجي الواد بصح يجي ناقص، يجي ناقص، نص رايح من هيه ونص جاي منا ومتقاسمين ولاباس. هاي لك شوف شوف زي يتقيق وراه. هاني من 4 تاع الصباح وانا معاه، جا على 3:30، من 4 تاع الصباح وانا نايض معاه وزي يتقيق وراه. شوف الشجرة، شوف شوف خاسر عليها الدم وفادي. ها ها بدا يهز لي في القش، ها خاسر عليها الدم وفادي. يا كشيدة مراد رانا اقترحنا عليهم قدان اقتراح يا ودي، رانا اقترحنا عليهم على بالنا بيجي تاع دولة، واقترحنا عليهم وقلنا وهدرنا، قال لك اقترحوا علينا، اقترحنا عليهم احنا كفلاحين منطقة معذر الدفلة، رحنا قال لك ديروا حل في بعضاكم، ورحنا لهم اقترحنا عليهم قدان اقتراح وقلنا لهم يا ودي معليش خفوا علينا الاضرار. هذه المنطقة الفوقانية تاع الهوامد علاه يدوروا لينا في زوج ويدان، علاه يدوروا لينا في زوج ويدان. كانت شوية اقترحنا عليهم قدان اقتراح. هاي لك شوف هذا كامل من الناس اللي تدير طابيات. يا اخي الكريم راني متضرر، على بالك من 86 وحنا متضررين قداه المرة، ماهيش قا هذه المرة. بي دالو القلم، دالو الشياه، دالو البقرات، دالو قداه المرة. والطابيه هذه مانيش دايرها درك يا حسرة، درناها في 99 وكان الواد ما يجيش كيما هاك، كان ناقص الواد من اللي مسوه من فوق تردت الحالة. بصح الواد ايش يقول؟ حسبي الله ونعم الوكيل، هذه الاولى، وثانيا ربي عوض علينا، وثالث حاجة قدر الله ما شاء فعل، هذه حاجة ربي ماناش راح نهربوا منها، وربي عوض علينا والحمد لله على سلامه روسنا. بصح شوية يا السلطات، شوية شوية. هاي الفتحة هذه ديك نهار كانت شوية برك، ديك نهار كانت شوية زايدة. ها بصح لا لا يا اهل المنطقة ويا السلطات ويا الوالي، وبارطاجونا يا خاوتي، بارطاجونا ال live هذا، بارطاجوا ال maximum باه يلحق للسلطات الولائيه العليا ويلحق يلحق حتى الرئيس الجمهورية. رانا متضررين، رانا متضررين، رانا مهلوكين، رانا مهلوكين، راني خاسر دم فؤادي يا ناس، راه مصدر رزقي هذا هو، راه الناس كانوا ياكلوا في الخبز منا. وسقسوا علينا يا سي، اللي ما يعرفناش يسقسي، اللي ما يعرفناش يسقسي. ربي يعوض ان شاء الله، قدر الله عز وجل ان شاء الله. ان شاء الله ربي يحفظكم خاوتي. واخر كلمة الواحد وش يقول، يا سلطات المعنية تاع بير هني، يا شاف دايرة، يا المير، يا الوالي تاع بوسعاده، يا الوالي تاع مسيله، الله الله هذه الخطرة عاونونا. ذيك نهار ما درنا لا فيديوهات، ما صورنا، ما جيناكم بالتي احسن، قلنا لكم يا ودي رانا مضرورين ورانا هاك ورانا هاك، بصح لا لا هذه الخطرة لا لا، هذه الخطرة لا لا، رانا متضررين، رانا متضررين. جيناكم وقلنا لكم وهدرنا رانا متضررين. هاي الشجرة والله قراها تتكسر قدامي، ها زايدة وتتكسر، راني نخزر فيها من تحت من هي، ها هاي قلع فيها الواد، هاي هاي وراها احسن نوعية تاع مشماش، احسن نوعية تاع مشماش تاع l'importation. هاك تشوف راه يكسر فيها الواد، هاك تشوف. حسبي الله ونعم الوكيل، ربي يخلف وخلاص. وحنا رانا ما جيناش البارح، رانا ابا عن جد الهون، والعروش كاع يعرفونا، بيت شعلان، دار الخضير بن شعلان، معروفين على مستوى المنطقة وعلى مستوى ولاية بوسعادة كامل. الحمد لله على كل حال، ربي يخلف، الحمد لله على كل حال. هيا السلام عليكم، بارطاجوا لنا الفيديو، بارطاجوا الفيديو maximum، بارطاجوا الفيديو maximum، ابعثوه لبوسعادي يحكي، ابعثوه للجمعيات، ابعثوه للناس كامل. اللي يقدر يجي يصور ارواحه، صوروا شوفوا ارواحه، الشيء اللي يقدر يدير حاجة يديرها وخلاص. الله قلب منظرور، والله غا مضرور، مضرور ياسر. انا العوضي على ربي، بصح راني مضرور، هذه الخطرة مضرور. نور الدين ميقيرش، امين، ربي يخلف علينا، امين امين. هاي لك جيت الدار، ها هاو الباب، ها والله ما تقدر تدخل. قراعي تاع الغاز بروبان الوحدة فيها قنطار، هزم الماء ما على باليش كاع وين راه داهم. الشجرة هاي ليك والله هاي تتكسر قدامي، ها المرة اللي فاتت ما ضرتش ياسر، تكسروا لي واحد 10 ولا 15، بصح هذه الخطرة هي مهلوكه كاع. قلة تاع 400 مليون كنت ودي والله يمثل كل خدامه، ثوم نحيته حطيته هنا، راح نرفدو، راح نديه عندي كراج فوق، راح نرفدو نديه الكراج دايم الله. الحمد لله على سلامة الراس كما نقولوا. هاي الشجرة، ها شوف قلعها الواد، ها هاي الشجرة، ها هاو قلعها الواد دا، هاي هاي تمشي، ها هاي ليك، ها الخطرة اللي فاتت كسرت، وهذه الخطرة داها كاع قلعها. ها من اجود الانواع تاع المشمش. احمد سلامة راسك، بارك الله فيك خويي. يا خاوتي الله غالب لحق الموس العظام، حنا مانا تاع لايفات، مانا تاع هذه الحوايج، نخدمو شادين فامنا ومانا، بصح الله غالب لحق الموس العظام. هاك تشوف في رزقك قدامك يدي فيه الماء، ها ها والله يا اولادي راهم راقدين لتحت هما من العائلة، نوضهم يشوفوا هذا الشيء قدامك يخلعوا، يقول لك الترواح ما عندهمش كيفاش يروحوا. حماية مدنية قال لك ما عندناش حتى coptère باش نجوك. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. ربي ان شاء الله يخلفنا في مصيبتنا، اللهم اجرنا في مصيبتنا وعوضنا خيرا منها. شوفوا يا ناس، هيا بارطاجونا ال live هذا خاوتي باش يلحق السلطات الولائيه الفوق. ساعد خنوس partager، ناس بير هني بارطاجونا. ناس بوسعاده partagez، الله يحفظكم، على الاقل يوصل للسلطات الولائيه تاع المسيله كيش ما يعاونونا لاش تابي شويه. هاي الشجرة والله هيقه قدامي راها تتكسر بالوحدة بالوحده. قاضني عمري نظل نداوي، نظل نخسر، نظل هاك، ظل منا شاريها عامين وانا نستنى فيها تاع importation، شاريها بالغلا. وهاكم تشوف كاي والله قراها وراها، ها وقلعها الواد. ها ها هاي لك، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي كون معنا يا ربي. ربي يخلف عليك وسلامة راسك. الله يحفظك عبد الرحمن، عبد الرحمن. الله المستعان، الله المستعان. ان شاء الله خاوتي، بارك الله فيكم ان شاء الله. عاونونا عاونونا بال partage يا خاوتي، عاونونا بال partage، على الاقل يوصل للسلطات الولائيه ويوصل حتى الرئيس الجمهوريه. يا ودي رانا مهلوكين، يا ودي رانا مضرورين. ديك النهار ما درناش، ما هدرناش، ما صورنا، ما حتى حاجه، ما حطينا في فيسبوك. كاين اللي سمع بينا déjà على بالهم اهل المنطقة تاع بير هني، على بالهم باللي المرة اللي فاتت تضريت، بصح هذه الخطرة تضريت اكثر. هاي الشجرة قدامي والله قراها وراها يقلع فيها الواد. صفصفه كانت لهنا داها، ثم لسه قلعته لهنا. والله يا الخدامة ما سلكوا، داها بلا واحد 400 مليون خاسر عليها. هاي راحت داها الواد كاع. هاي الرش هذه كانت صفصفه ورش راحت complet. هام قعدوا التيوات، ها وخرجهم الماء. ها هذوهم كانوا مردومين من الخطرة اللي فاتت. ها وراهم ثاني خرجهم الماء. ربي يخلف علينا. لا لا الحمد لله ولادي راهم في امان، راهم راقدين، ما جايبين الاخبار. ولادي صغار راهم راقدين. الماء راني خايف صح لا يدخل لي للدار، راني خايف لا يدخل لي للدار من الجهة هذه الفوقانيه والله من تحتانيه. بصح الحمد لله على كل حال. بالك هاوليك ها ما بقالوش يدخل للدار. ها هاوليك هاي ملعقون والله ما قدرت نسلكها. هاي كلبه حاشاكم والله ما قدرت نسلكها. هاي شوفوا يا ناس، شوفوا يا اهل المنطقة، شوفوا عاونونا يا خاوتي بال partage برك، عاونونا يوصل للسلطات الولائيه، عاونونا بال partage، عاونونا. رانا مهلوكين، رانا مضرورين، احنا ماناش تاع لايفات، مانا تاع حتى حاجة. وين هذا الواد؟ هذا واد دفله، واد الدفله منطقة. ها شوف الشجرة كيفاش تكسر، شوف شوف راه تتكسر قدامي. ها نضرت الشجرة هذه الخضراء، المرة اللي فاتت ما نضرتش كيما هكذا، بصح هذه ها او يقلع فيها يدي فيها الواد. ها بالوحدة، ها راكم تشوفوا، ها هاي بالوحدة قدامي. هاي هاي والله خاسر عليها ماني خاسر. ها شوف هاي يقلع فيها الواد، شوف هذه المنطقة، هذه جهة كاع. هاي والله راه وراه ماديها الواد. ها هذا واد دفله، معذر منطقة واد دفله فوق بير هني بواحد 5 كيلو. والله الحمد لله على كل حال. الاخ كريم اهلا وسهلا بالشي اللي جابو ربي، بارك الله فيك. الحمد لله على كل حال. بصح لا لا، بصح الحقره لا لا يا اخ، راني قداه المرة نضريت، مش هذه المرة الاولى راني نضريت. راه هذا مصدر رزقي، وراه الناس سقسوا برك. هاي اهل منطقة خبانه كامل فايته 30 خدام كانوا ياكلوا منا في الخبز، والله قام من العام العام يستناو المساكن. وقت الغراسه نعيطوا لهم، وقت تقلاع نعيطوا لهم، ياكلوا معنا بويان وليدات، ناس عافية ياكلوا معنا في الخبز. بصح هذه الخطرة يا ولدي رانا نضرينا، ربي يعوض علينا. بارطاجونا برك. لا لا ما نطلعش ولادي فوق الدار، راهم راقدين. ولادي صغار، واحد في عمره 3 سنين، واحد في عمره 4 سنين ونص. ولادي صغار راهم راقدين والله ما هم جايبين الاخبار. ملايكة راهم راقدين. هذا واد الدفله، منطقة معذر الدفله، ومعاه واد. معيزه وواد ولتام دوروهم بيديهم، جابوهم لهنا. ذيك النهار طلعت مع الواد زوج ويدان دوروهم لهنا، وقلتها للشيف دايرة، قلت له يا ودي روح ليهم اهدر معاهم. قال لك انا نتصلوا وهنا هاك وهناك، بصح والو. يو راني مهلوك، راني مضرور، راني مضرور، راني مهلوك. قال لك ما عندي ما ندير. يا خاوتي بارطاجونا ال live maximum، بارطاجونا ال live maximum، على الاقل يلحق السلطات الولائيه. ها ورزقي قدامي يروح قدام عيني، ها قدام، ها ورزقي يروح قدام عيني. هاي الشجرة كيف يقلع فيها الواد، هاي من اجود انواع المشماش، هاي من اجود انواع المشماش. هاي قال لك كنت حاطها لهنا واحد 400 مليون تاع ثوم، داها الواد. هذه صفصفه راحت الخطرة اللي فاتت، زاد كملت هذه الخطرة هاي. وهذه صفصفه للسحاش، هاي راحت ال forage، ها وراه هاوليك ال forage. ديك النهار دخلوا الماء والله قراه en panne، والله ما مسيناه مازال كاع لسه نريقلو، نعاودو قلنا نعاودو نريقلو رواحنا بالعقل. هاك تشوف. وقلت له يا شيف دايرة راه قال لك ال maire وقال لي راه اتصل بيا وما عندي ما ندير لك هكذا، انا اللي قاضتني على الاقل احشيها لي، احشيها لي، احشيها لي يا شيف دايرة، وشني ما عندي ما ندير لك. والواد ما كانش يجي هكذا قبل، ما كانش يجي هكذا قبل، ما كانش يجي هكذا. وفهمناه وهضرنا له وقلنا له راه مش مع الفوق دوروا زوج ويدان ومنا ومن هيه. قال لي ما عندي ما ندير لك. علاه؟ الله اعلم، ما بيني وبينه والو، والله ما نعرف، والله ما نعرف، والله ما نعرفه. قال لي ما عندي ما ندير لك. صح الحقره لا لا، الحقره لا لا، الحقره لا لا. هاي لك شوف. احمد دير live في التيك توك. والله ما عندي تيك توك، انا مانيش داير تيك توك، هذا كاع عندي غا هذا الفيسبوك هذا. شوفوا يا ناس، ها العرصه راح ينحيها الواد. ها هاي الدار، ها زي الدار شوية عالية. شوفوا يا ناس، شوفوا يا ناس، شوفوا يا اهل المنطقة، شوفوا شوفوا. ها ملعقون راها وراها مربوطة، والله ما قدرت نسلكها. ها شوف، ها وهنا راح يطلع للدار الماء. ها والله ما قدرت نسلكها ملعقون. ها هذه راني زعما قلت نبني وندير كراج وندير اونغار وندير بقرات ونولي منتج حليب هاكم تشوفوا. ها هاوليك forage، هاوليك والله قراها en panne مازال كاع ما مسيتوش. ها من الحملة اللي فاتت دخلوا الماء. ها هاوليك، ها قرع تاع الغاز بروبان هذوك فيها قنطار داهم الماء، ما على باليش كاع وين راحوا. الحمد لله على سلامه الراس وخلاص. شوفوا يا ناس، يا اهل المنطقة، شوفوا ماذا بكم عاونونا بال partage، عاونونا الله يحفظكم، عاونونا بال partage. انا ما عنديش هذا التيك توك، لو كان درت هو احمد.